كنت طالب بعدني وجاني الأستاذ قال لي انهض حبيبي اعرب لي جملة. متردد قمت والخوفة تملي العين، خايف من جملته تكون مو سهلة. قلت له استاذ حاضر وين الإعراب؟ قال لي اعرب عراق ايش يسوى عالدهلة. قلت له العين عين الله ترعاه، شامخ هالوطن ما يعرف الذلة، عالي وما نزل مرفوع دوم الراس، عنوان الشرف على العالي يتعلى، أما الراء روح المحبة وطيب، مثل التاج شعبه ومن ذهب أصله، راجح بالعقول وحكمته جبال، موسوعة فكر والعالم تجله. قلت له الألف تدري ايش تعني عندنا استاذ؟ معناها كبير وصعبة توصل له أهل المرجلة وأولاد الأشراف، أبطال بالشدايد ناس ما تخلى رجال بالنوايب تحرق الكون، وعلى شتوف المناية تفوت محتفلة وقافل بالأخير تهز الإحساس. قصة من الإنجاز بدفترك سجلة، قانون العدالة وحق الإنسان أسسها شعبنا وتنحسب لجلة. وقف الأستاذ حاير ما أدري شي يقول، متعجب بكلامي شلون شي يرد له. صفق لي بحرارة وعينه تجري دموع، وهتف عاش العراق وعاش وأهله، عاش العراق وعاش وأهله.